امتى اخر مرة شفتيها؟ امبارح. على شو اتفقتوا؟ ما اتفقنا على شيء، كانت كتير مكركبة وما رضيت تحكي لي. اليوم حكت معي وبدها تشوفني. ليش؟ ما بعرف. اتصلي فيها وخلي ال speaker مفتوح. ليش؟ يعني شو بدي اقول لها؟ هيك اتصلي دردشي بشكل طبيعي وما تحسسيها انه انا موجود. طيب إذا هالشي بيريحك شو بتريدني إلا؟ كلمة واحدة، اسأليها شفتي؟